السلام عليكم يا متابعينا الحلوين. اليوم رجعنا لكم بحلقة جديدة من كرش الفراخ. هاي الحمام الفراخ الكبيرة رجعت من مطارها زي ما انتم شايفينها، وهلا راح نطلع الفراخ الصغيرة عشان نكرشها. اول شي يا شباب صلوا على النبي، اذكروا الله، لا اله الا الله يا شباب. يا متابعينا الحلوين، اليوم بدنا نكرش الفراخ. اول شي لا تنسوا تدعمونا بزر اللايك وتشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس وتعلقوا لنا تعليق حلو منكم وتحكوا لنا شو رايكم في كرش الفراخ، هل هي طريقتنا صحيحة او لا. هلا راح نطلع الفراخ، راح اورجيكم اياهم اللي راح اكرشهم. امبارح ما طلعتهم عشان كانت الدنيا شوي باردة. هاي الفراخ، هاي في هون بندوق ابيض كانت رجله بتوجع، غير اللي برجله مكسورة سبحان الله. وهذا العمري وكشمير اللورنسات هذا، وهاي العمري الثاني وبندوق ازرق، وهاي عمري مغبر، وهذا ابن الدباني على القرقطية، وهاي الكشميري هاد، وهاي في عندنا هذول اولاد النغلاي على البلجيكي، هذول الفرخين. هلا راح نفتح عليهم، يعني 2 4 6 8 هاي 10. راح نفتح عليهم ونشوف شو راح يصير معنا. راح نغامر مغامرة كونه الجو فيه شوية هواء بساعد الحمام انها تنكرش. راح نفتح عليها ونشوف. هاي الفراخ بلشت تطلع ما شاء الله عليها، ان شاء الله تضل صحتها منيحة عشان نقدر نكرشها. خلينا نطلع جوا اذا في اشي. ضل واحد هيو، استنى اشوف في اشي في عينه، راح نشوفه مع بعض. في ريشة بعينه، خلينا نشيل له اياها ثواني. كان في ريشة بعينه، شلت له اياها وطلعته. هلا زي ما انتم شايفين هاي الفراخ كلها بترحل، راح نخليها شوي تتنشر. ان شاء الله عليه الفرخ المراسلي هذا فتح. هذا القرقاطي صار بواقي الأربعة بس 5، بواقي الستة ما شاء الله عليه. تفرجوا بده ياخذ طيرة. قرقاطي بواقي 6 بده ياخذ طيرة ما شاء الله عليه. هاي الحمام كلها اكبر اشي فيها بجوز بواقي الفراخ اللي طلع اللي بنكشها، اكبر اشي فيها بجوز بواقي 6 والباقي اقل من هيك. هيو كبس القرقاطي كبس وبطقطق كمان ما شاء الله عليه. راح هسه نجرب نكشها كلها مع بعض، نشوف ايش راح يصير مع الحمام. ما شاء الله عليهم، يعني صحتهم منيحة. هذا البندوق هي رجله بأرج، ابصر ليش، بس هسه راح نشوفها، نجرب نكشها كلها. خلينا نطلعها كلها على الرفصة واحطها اجمعها بمكان واحد عشان نكشها كلها. يعني طلعناها، نطلع اخر واحد، نجمعهم من هناك.
هنشوف الفراخ راح تطير كلها او راح يضل اشي منها على الرفصة، وهلا بنشوف. هذا الفرخ اللي كان على عينه اشي تعبان في عينه، اليوم بعزله وبعملكم حلقة عن علاج العينين، عشان صار في عندي علاج شو اسمه مرض في العينين. راح اورجيكم هذا الريحاني اللي كان في يطير في الحمام، راح اورجيكم اياه. هيني عسلته زي ما انتم شايفين عينه، هيني بقطر له، صار لي يومين حاشره، عينه ملتهبة، بس ان شاء الله ينفع العلاج معاه. بس خليني اتأكد اذا العلاج راح ينفع او لا، عشان اقدر اصور لكم الحلقة او لا. كلها فزت، خليها خلي. ما شاء الله عليها، خلص ترفعش هاي. زي ما انتم شايفينها كلها طايرة، ضل والله ما شاء الله كلها فزت، طالعة نشيطة ما شاء الله عليها. لسه هاي أول مرة الحمام بتطير، أول مرة الحمام بتطير. عشان ما تعلى الحمام وأقدر أكرشها زي ما بدي، بطلع عفوا بطلع معها اشي بضلوا على البرمة، ما بطلع عن البرمة. في فرخ لسه بواقي الثلاث، بطلعه هيك لفتين ثلاثة وبنرجع نحطط زي ما انتم شايفين، لفتين ثلاثة وبنرجع نحطط. يعني كل ساعة نص ساعة بنكشها لنشوفها بتطير كلها ولا لا. خليكم معنا عشان الراس الثاني نورجيكم كيف راح نكشها واذا قدرنا نعليها. وهلا هيك مضى عليها تقريبا ثلث ساعة، راح نجرب نكشها كلها برضو. هاي طارت كلها. هذولا اللي ماسكين والله الفراخ، اللي مش ماسكين مش فراخ. كلها ما شاء الله طايرة. زي ما انتم شايفينها اشي بفلت اشي، بس المهم انها تضلها حوالين البيت لتحفظ اول اشي مطار وتحفظ برمة. هاي زي ما انتم شايفين كلها طايرة. هاي في فرخ فسد فوق زي ما انتم شايفينه. وهي هذا
تعي. هاي هاي ما شاء الله كلها كلها نزلت. ايه كلها نزلت ما شاء الله عليها. يعني يومين ثلاثة ان شاء الله بتكون صارت قوية، بنصير نعلي فيها شوي شوي. وهلا بنغيب عنكم برضو 10 دقايق وبنرجع بنكش. في الوقت اللي انت بتستنى فيه الحمام ترتاح شوي وهيك بتعلف لها حبتين علف عشان برضو تنزل ما تضلها خايفة انها تطير وتضيع حالها. تعلف لها حبتين علف على الارض عشان تنزل، وتكون فراخك جعانة من الصبح مش ماكلة ولا اشي، وبتضلها لاخر النهار ما تاكل ولا اشي بس على العشاء. وين راح؟ في فرخ البندوق الابيض راح فسد، وهلا رجع فسد ثاني مرة بس عشان رجله بتوجع. بس ان شاء الله يومين ده هيك يومين بصير كويس. صلوا على حبيبي يا شباب، اذكروا الله، لا اله الا الله. وهاي فراخنا، وهلا راح اورجيكم الفراخ اللي راح نصير نطلعها نجهزها للتشميس. هي اجل البندوق شايفينه، طول ما هو متنشر على السطح وعارف السطح وحافظ السطح، لو فسد برد يجي اول ما يفسد ما بطول. هاي زي ما انتم شايفين هاي الفراخ، في اثنين قاعدين هون، هذا ابن الابلق، هذاك الكشميري ابن الابلق على الكشميرية، وهدول شو اسمه دبابنة البواز. هذا طالع ابيض وهذاك طالع زي توب ابوه. زي ما انتم شايفين الفراخ اللي بدي اجهزها للكرش. هذا المسود اللي ما نجحش كان في الزق، المسود الاحمر ما نجح، بس هينا بنحطه مع كل حمام بنطلعها ان شاء الله على وعسى يزبط. وهي هذاك ابن القزازيات ما شاء الله عليه، ايوه عم بحلو الازرق صلاة النبي عليه. بنتركلها علف ومي عندها طول اليوم عشان تضلها تاكل وتضل صحتها فيها. نحط لها خلطة، بندير بالنا عليها في الاكل عشان ما تتعب. بس نصير نطلعها الفراخ بنصير عشان الكرش، بس بنصير نعطيها وجبة واحدة في اليوم اللي هي العشاء فقط لا غير. وهلا هيك بعد ما كشينا الحمام راسين ثلاث، هلا ما اعتقد راح اكشها بس راس، وبعدين راح اصير
ابلش اطلع من الحمام الشامية. راح اطلع هاد اول واحد، راح اطلعه، بس خليكم معي لما اكش الحمام. اخذ راس الفراخ واطلع هذا الفحل معه. بعدين راح نيجي فيهم بالدور، طبعا مسود القراقطة او هيك، يعني راح نبلش فيهم نشوف انو اللي قاعد. عم اعتقد هذا يعني المشمشي هذا الدور بيجي عليه بعديها عشانه عارف السطح. وشفته امبارح فلته كان ماخذ الجن وبضله فوق الجن هون، وبهوج وماخذ راحته على السطح مش خايف. في حمام بتشوفها بتطلع عليها بتشوفه خايف وما بده يقعد على السطح، فبتضلك عازله مع طيرته لما ياخذ الجن ويصير ينزل ويطلع لحاله على الجن. تفتح باب الجن بصير يفوت لحاله جوا على الجن. هذا وهذاك صار يفوتوا على جنونهم لحالهم. وهلا نرجع لكم بس نكشها كمان راس عشان نطلع شفر البلاتكة فيها الشامي. خليكم معنا. وهلا يا شباب راح نكشها اخر راس ونتركها باقي اليوم منشرة. الحمام بنضلنا منشرينها اكبر وقت ممكن من اليوم. بنحاول نطلعها في اجواء فيها شمس، ما يكون الجو بارد عشان ما تتعب. زي ما انتم شايفين هذا العمري هياته. العمري هذاك عينه تعبانة، راح اليوم بس هسه احبسه، راح اشيله عشان ما يعد اخوانه، وابلش بعلاجه ان شاء الله بتحسن. هلا راح نكشها اخر راس. هنجرب نكشها اخر راس ونشوف شو بصير. خلص اللي ما طار بنخليه على الرفصة. ليلف لفة لفتين ويحط مع الحمام. هاي اجى معنا مطبع، اجى معنا مطبع، خلينا نشوف اذا بحط ولا لا. خلينا نشوف من وين اجى هذا. تعي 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 شوية علف. تعي شكله طلع من الحمام. تعي ايوه حط مع الحمام. فحلو لابس. تعي والله ما عارف اضربه عب هاد ولا لا عشان الفراخ. روح من تحت الرفصة واضربه عب. روح بده يفز. تعي اسحل اسحل من تحت الرفصة. تعي تعي يلا شد حالك. روح. تعي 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 تعي
هي راح. هاي الحلو. تعال يا حلو. شيلها. اقلب العب. استنى خلينا نورجي للشباب. وين راح؟ حطت الحمام. طلع الابيض اللي في الجن. هاي المطبع الاحمر اللي صدناه هسه. ما شاء الله عليه مرتب. صلاة النبي عليه. من وين اجى بتعرفوش سبحان الله. طار الحمام. علف لها، هات علف. يعني أول مرة بضرب على فراخ عيب، بس عشان ما نخسروش. على أساسها بتيجي وتحط. ضلها الحمام خايفة من المقلب. سكر عليها تخليش فاتها عليها. تعال نعرف لك شوي على الأرض. هنا رجعت حطت الحمام. دائما أهم شي حمامات، مش مهم اللي بدك تصيده، أهم شي الحمام. هلا راح نشوف المطبع، نرجع نشوفه أنا عشان بدي أمسكه أشوف شو وضعه. ما شاء الله عليه. هذا قرد بس ما شاء الله عليه منيح. زي ما انتم شايفينه رائع جدا. وجهه ضابط، فيش عشرة بذنبه، ما شاء الله عليه. والله يطرح لنا كثير. زي ما انتم شايفينه وهلا راح نطلع لكم البلجيكي، الحمام القوي من الحمام الشامية. راح نطلعه هو وطيرته، راح نطلعه بعدين راح نجرب نطلع واحد تاني. هلا بنشوفه، نشوف بجوز طيرته بدها تبيض. هي مطلع كثير، هي على جميع الأحوال احنا مش راح هاي الفحل. هيك طلعناه، أول مرة بطلع في النهار. وهلا راح نطلع نطيرته زي ما انتم شايفين. طلعنا طيرته لنشوف راح يقعد أو لا، بس راح ننشره مع طيرته على السطح أكتر وقت ممكن عشان يصير يرحل هون وهون.
هياته ما راح نضايقه، راح نتركه لحاله ونشوف ايش راح يصير معه. سبحان الله، على كرش الفراخ واجانا فرخ، اجانا شو اسمه يعني فحل، ضربناه على المقلب عب زي ما انتوا شفتوا، بدون ما يكون الواحد خالط بحدا ولا مسوي اشي. سبحان الله، رزقتك بتجيك لعندك، ولو صاحبه بين برضه بنعطيه، ما في اي مشكلة، وان شاء الله خير. الله يطرح لنا البركة، حلالنا وحلالكم يا رب. هاي الشفر عم بطرد ورا الطيرة زي ما انتم شايفينه، ماخدها. هلا بجرب اطلعه على الرفصة، ثواني خليكم معي. هلا زي ما انتم شايفين، هاي حبست طيرته، رجعت في الجن وطلعت العنابي اللي من القطعة الشامية. هاي هذول الاثنين اللي جبناهم من القطعة القديمة، هايهم برحلوا. وهاي المسود هذا كمان كان في الزق تحت ما كشيته، بس هو انا لما اشتريته عن سطح كان يطير، مسود الاحمر. يعني مسود الاحمر زي ما شايفين، هاي بلش يرحل، اول مرة بيطلع فوق طبعا، بتنساه اذا شفته بده يروح ترمي له طيرته على الارض، وهسه هو راح يروح. طلع لي شيء بروح. طلع له طيرته، تعي. ما شاء الله عليه، طبعا هو قوي كان، واخذت منه بس بطن. وهي سبحان الله، تفرجوا كيف مستعد للطيران، يعني بده يطير هاي رمينا له طيرته، نزل مباشرة عليه. هاي العنابي جربنا نكشه، صار يفسد من هون لهون. وهاي شفر البلاجكة هياته عم بهوج على طواير. ما شاء الله عليهم، الله يطرح لنا البركة فيهم، وإن شاء الله ما بضيع لنا تعب فيهم. يا شباب بدنا تدعمونا في اللايك وتشتركوا بالقناة، اللي ما اشترك يشترك بالقناة وفعلوا زر الجرس. ويا ريت انكم تعلقوا لنا تعليق حلو منكم. وهي كانت نهاية حلقتنا لليوم، ان شاء الله ما نكون طولنا عليكم وتكون حلقتنا ممتعة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.